السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لي بروفيزيون ثالث درس ديال لي طرافو دانفونتير. بعد ما شفنا لا ريغولاسيون دي ستوك لي زامورتيسمون، دابا غنشوفوا لي بروفيزيون ثالث درس كما قلت ديال لي طرافو دانفونتير. الدرس اللي هو ما صعيبش بزاف بحال لي زامورتيسمون. لي زامورتيسمون هما اللي صعاب بزاف، فيهم دي بييج. لي بروفيزيون ما فيهمش دي بيج بزاف، خاصك تضبط لو نومبر ديكريتور اللي كاينين، حيت كاين بزاف دي زيكريتور كونطابل خاصك تعرف دوزهم، ولي كونط هادشي كيجي مع التمارين. ولكن ما خصش انك خاصك تفهم باش تسهل عليك انك تعقل. ديما تنقول لا كونطا ما خاصكش تحفظها، خاصك تفهمها. قررت انني نبدا الكلاس ديال لي بروفيزيون باصعب حاجه فيه اللي هما لي كريونس. اصعب حاجه فيهم هما لي كريونس. والشي الاخر غادي نديرو في دي فيديو، غادي يكون ساهل ان شاء الله، بحال لي زيموبيليزاسيون. بحال دابا حنا عندنا غندوزو لي كريونس، داكوغ. غادي فهاد لا فيديو غنشوف لي كريونس، ابخي غنشوف لي زيموبيليزاسيون، غنشوفو لي ستوك، وغنشوفو بروفيزيون ديال لي زيموبيليزاسيون، داكوغ. لحقاش كاين بعض المرات كيتحطو في شي امتحانات لي بروفيزيون ديال لي زيموبيليزاسيون، خصنا نعرفو اليوم، داكوغ. مي ماشي بزاف، ولكن خصنا نديروهم. كاين لي ستوك، provision pour dépression des stocks, provision pour dépression des TVP, provision pour dépression des DTP, وكاين provision pour risque et charge. هادشي كامل غنشوفوه مع واحد ليكزارسيس كوريجي. اكزارسيس كوريجي، ها هو ليكزارسيس مع الكوريجي ديالو، داكوغ. قبل ما نشوفو دابا ليكزارسيس مع الكوريجي ديالو، نزومي شويه ونديطايو شويه الدرس ونشوفو اش تيقول. الوغ دابا لي بروفيزيون كيما لا زامورتيسمون، كيما لا ريغولاسيون دي ستوك، كندير الكور و ليكزارسيس كوريجي. دابا هنا غنبدا ندير لو كور وندير واحد لابليكاسيون مع الكوريجي ديالي. لي بروفيزيون شنو هما لي بروفيزيون؟ لي بروفيزيون واحد برانسيب كاين في لا كونطابيليتي سميتو برانسيب دو برودونس. البرانسيب دو برودونس شنو تيقول ليا؟ تيقول ليا الا شاك اون شارج، كاين لي شارج وكاين لي برودوي. لي برودوي كيتكونطابيليزاو الا كنتي واثق منه ان افيكتيفمون دخلتي واحد البرودوي، اما بعتي لا مارشانديز، اما خديتي دي زانتيري من عند لا بنك. المهم ما كتكونطابيليزي لي برودوي حتى كتكون متاكد منهم. باغ كونطخ لي شارج، اون فوا كتشك انك اون شارج غتدخل عندك، غتدخل ليك، اولا اون شارج غتخلصها في لو فيوتور، كتكونطابيليزا سو فورم دو بروفيزيون، سو فورم دو بروفيزيون، داكوغ. هذا هو البرانسيب دو برودونس. هادشي تيقول لينا، هادشي تيقول لينا. الوغ دابا لي كريون شنو تيوقع ليهم؟ صافي كون كريون يعني بعت لا مارشانديز ان كليون، بعت لا مارشانديز ديالي ان كليون. ماشي ديما كنبيع ليه او كونطون، او كونطون يعني خلصني ديك الساعه. باغفوا كنبيع ليه اكريدي. فاش كنبيع ليه كنعطيه لا مارشانديز، كنصيفط ليه لا مارشانديز، ولكن ما تيخلصنيش سور بلاص، كتبقى عنده لا كريونس، كتسمى اون كريونس. كتبقى عندي انا اون كريونس، سيتادير كو داك الكليون خصو واحد النهار فوق ما حسب شحال داف معاه، واش 2 موا ولا 3 موا، المهم خصو يخلصني، خصو يعطيني فلوس. وهاد الفلوس ديالي انا اللي عنده كتسمى اون كريونس، هي العكس ديال لا ديت. لا ديت انا خصني نعطي، داكوغ. دونك لا كريونس فاش كنكون فلوسي انا عند واحد اخر، عند لو كليون، دونك خصو يعطيني فلوسي، كتسمى اون كريونس. هاد الكريونس باغفوا شنو كتوقع؟ باغفوا لو كليون كيكون انسولفابل، يعني حقاش جينيرالمون كنتعامل مع دي زونتربريز. الانتربريز ديالي باعت اون اوتر انتربريز، ديك الانتربريز هو الكليون ديالي، داكوغ. انسولفابل يعني ما دات فايت، ما بقاش باقي عندها باش تخلصني. جو سوي با سور، يعني ماشي جات قالت لي انا راه صافي ما، ولكن كنشوفها الي اون ديفيكولتي فينونسيير، فينونسييرمون كتعاني ديك لونتربريز، ما كتبيعش ولا. المهم انايا جو فوا كي لي هذا كي لي اون ديفيكولتي فينونسيير، كنقول راه داك لونتربريز بيتيتر ما غاديش تخلصني، دونك لا كريونس ديالي ما غاديش ترجع ليا، دونك خصني ندوز اون بروفيزيون على حساب. يعني ما غاديش بارفوا على حساب كل كوكا. بارفوا كنقول له ودي راه ما غاديش نتخلص فيها كامله، بارفوا تنقول راه يقدر يخلصني في النص والنص ما يخلصوش ليا، دونك خصني ندوز لا بروفيزيون على داك النص اللي ما خصوش يخلصوا ليا، داكور. دونك اون غرو هو هذه هي ليدي، داكور. هي البروفيزيون ديالك، هذا سي سا ليدي، داكور. انا كنفضل انني نبدا بريكزارسيس كوريجي، عاد نجيو نشوفوا هاد لي زيكريتور كونطابل كل حاجه لاش كتلعب، كل حاجه اش كتلعب، داكور. Alors, هذا هو l'exercice corrigé. L'entreprise met à votre disposition l'état des anciens et nouveaux clients douteux
au 31/12/2014. غنشوفوا شنو ان كليون دوتو. ان كليون دوتو جاي من ان كليون دوتو يعني شاك فيه. داكور، ان كليون اللي شاك فيه انه ما غيخلصنيش. داكور، شاك فيه دوتو. دونك ايتا دي زونسيان كليون دوتو. دابا كل عام هادشي داخل في طرافو دانفونتير au 31/12. au 31/12 travaux d'inventaire كندير لي ستوك، لا ريغولاسيون دي ستوك، كندير لي زامورتيزمون، وكندير حتى لي بروفيزيون. شنو كندير؟ كيكون لي واحد ليطا، واحد الطابلو ديال لي كليون دوتو. ستادير كو لي كليون اللي كانوا عندي دوتو في لانفونتير اللي قبل، لي زونسيان كليون دوتو. وكنشوف ثاني في هذا العام هذا لي نوفو كليون. داكور، لي نوفو كليون. كنشوف لي زونسيان كليون دوتو، كنشوف لي نوفو كليون اللي بانوا لي في ذاك العام اللي خدام بحال دابا حنايا خدامين في 2014. كنشوف لي كليون لي نوفو كليون دوتو اللي غادي اللي شكيت فيهم انهم ما يخلصونيش في 2014. داكور، باغ اكزومبل عندي البروميي كليون، كان عندي كليون، عندي هنا 3 زونسيان كليون دوتو وعندي 2 نوفو كليون دوتو. وغنشوف كل كليون شنو لي دوني ديالو. عندي الكليون فتحي لا كريونس ديالو يعني كانتسال ليه 72000 درهم تي تي سي، كريونس تي تي سي او 1/1/2014. داك العام اللي فات، العام اللي قبل، au 31 دابا انا خدام في 31/12/2014. في لو 31/12/2013 دوزت عليه اون بروفيزيون دو 18000. شكيت انه في ديك لا كريونس ديالو ما غاديش يخلصني ب 18000. هادي هي لا بروفيزيون. يعني ما جي با بروفيزيوني لو مونطون توتال، جي بروفيزيوني غير 18000 من لا كريونس توتال. يعني 18000 هي ما يخلصنيش فيها، هي اللي شاك فيها انه ما يخلصنيش فيها. دونك هي اللي درت عليها لا بروفيزيون كما تيقولنا برينسيپ دو برودونس. دونك في 2013 18000 دوزتها كون بروفيزيون. في 2014 عطاني 24000. داكور، عطاني 24000. دونك عندي دونك كليون فتحي كريونس تي تي سي او 1/1/2014، يعني في 1/1/2014 كنتسالو 72000. بوندون العام 2014 عطاني 24000. داكور، دونك غنشوفو في 31/12/2014 شحال غنولي كنتسالو. وفي داك العام في 31/12/2013 دوزت عليه 18000. داكور، دوزت 18000 على هاد 72000 لان او 1/1/2014 هي 31/12/2013. دونك في 72000 عطاني 18 شاك في 18000 ما يخلصنيش فيها. لوبسيرفاسيون قالك غامني لا بروفيزيون ان 25% دو سولد. حنا غنشوفو هادي اش كتعني. كليون الثاني كنت كنتسالو في داك العام 140000، يعني او 31/12/2013 اللي هي 1/1/2014 كنت كنتسالو 480000. هادشي داك العام دوزت عليه 8000 ديال بروفيزيون. هاد العام في 2014 خلصني 12000. دونك غنشوف شحال نولي كنتسالو. قالك بورتي لا بروفيزيون ا 60% دو سولد. هادي غنشوف واش كتعني حتى هي. زيد تروازيام كليون كنت كنتسالو 60000 في 31/12/2013 داك العام. دابا حنا في 31/12/2014 بروفيزيون يعني ودوزت عليه 10 ديال بروفيزيون شي داك العام. ريغلومون نيون ما عطانيش حتى شي حاجه. انسولفابل غنشوفوا انسولفابل صافي ديكو انسولفابل يعني ما غاديش يخلص. جا عيط ليا قال لي راه جو سوي انسولفابل، راه جي ديبوزي مون بيلون، ما غاديش نخلصك، ما عنديش، صافي دار فايت. لي نوفو هادو اللي كانوا عندنا في 2013 ودوزنا عليهم دي زونسيان بروفيزيون. هادو ما دوزناش عليهم بروفيزيون داك العام. هادو يلاه بانوا لينا، يلاه غندوزو عليهم بروفيزيون بور لا بروميير فوا في هاد لانفونتير هذا. عالي كنت كنتسالو 38400 و 1/1/2014. كما كتلاحظوا ما كايناش بروفيزيون او 31/12/2013 لان ما كانش عندي داك العام. يلاه غندوزي عليه. في 2014 ما عطاني حتى شي حاجه. اون بونس ريكوبيري 30% د لا كريونس. اون بونس ريكوبيري يعني كنظنوا انه غادي نريكوبيريو 30% د لا كريونس، 70% غنخسروا فيها. داكور. عمر 21600 كريونس تي تي سي انسي دو سويت. هنا يعطيني 7000 هنا بور سولد. داكور، بور سولد هي انسولفابل. pour solder ensemble. قال لك établir l'état de créance au 31/12/2014. هاد l'état de créance الا غلطتي فيها غلطتي في التمرين كامل. الا غلطتي في l'état de créance مشى لي التمرين كامل. دونك تبدا مزيان في l'état de créance تكونسونطرا مع l'état de créance. l'état de créance هي هادي كترسم بحال هكا، بحال هكا كترسم. خاصك المهم بحال هكا كترسم. عندي هنايا باغ كليون، لي كليون ديالي تنحطهم، وعندي هنايا لا كريونس تي تي. دابا هنا اتا دي كريونس 31/12/2014.
داكور. هاد لا كريونس هادي في البداية د العام، يعني في 31/12/2013 اولا في 1/1/2014 سي لا ميم شوز. منين جبتها من لي دوني، هاهي 72000. داكور، 72000 24000 هو داكشي اللي عطاني في 2014 24000 خلصني في 24000. داكور. شحال غنولي كنتسالو، شحال غيبقى ليا؟ ناخدو كالكولاتريس. الوغ عندي 72000 في لا كريونس، يعني هادي في 1/1/2014 اولا 31/12/2013 كتسالو 72000. durant l'exercice 2014 عطاني 24000. دونك 72000 موان لو سولد هو شحال كندوي، شحال وليت كنتسالو في لو سولد، كيعني شحال كنتسالو في 31/12/2014. كنت كنتسالو داك العام 72 بوندون العام عطاني 24000. دابا شحال وليت كنتسالو؟ وليت كنتسالو 480000 تي تي سي، لان تي تي سي هادي راه تي تي سي والريغلومون ديما تيكون تي تي سي. الى هنايا غنولي كنتسالو 480000 تي تي سي، ولكن هنايا اوغ تاكس. تقدر تزيد واحد لاكولون فيها تي تي سي، تقدر تخلي اوغ تاكس، اللي تيهمنا حنا هو الاوغ تاكس، لان هو فاش هو على هادي غنخدمو لا بروفيزيون العام ديال 2014. تقدر تفرق دير دو في السول هنايا، دير جوج، دير تي تي سي دير اوغ تاكس، كيما احسن دير اوغ تاكس. دونك تي تي سي باش ندوز للاوغ تاكس غادي نقسم على 1.2 40000. 40000 ها هي 40000. بروفيزيون 2000. ابخي دابا غنجيو لي بروفيزيون. دابا جيسبر كو راكم مفهومين. هادي كريونس يعني شنو اللي كنت كنتسالو في 31/12/2013 يعني داك العام، اولا في 1/2014 سي لا ميم شوز. هنا شحال عطاني الكليون ديالي بوندون ليكزارسيس 2014، هنا لو سولد شحال وليت كنتسالو. اوتوماتيكمون ندير هادي ناقص هادي، غير هو خصني نرد البال ان لا كريونس راه تي تي سي والريغلومون دائما تي تي سي. داكور. فوالا. دابا شنو هما لي دوني اللي باقي ما خدمتش منهم بهم؟ هنا ابخي غندوزو لي بروفيزيون. بروفيزيون ديال 2013 18000 جبتها من لي دوني. 18000 جبتها من لي دوني. دابا غنجيو لا بروفيزيون ديال 2014. بروفيزيون 2014 اشنو قالوا لنا في زوبسيرفاسيون؟ قالوا لينا ramener la provision à 25% du solde, c'est-à-dire que في 2014 شاكين في 25% ما غاديش نتخلصوا فيها، في 25% ما غاديش نتخلصوا فيها. داكور، 25% ما غنتخلصوش فيها، يعني 25% غنخسروها. و لا بروفيزيون سي كوا لا بروفيزيون، يعني سكو جو في بيردر، اشنو غنخسر. داكور، دونك عندي 25% هي اللي كتهمني انايا، 75% غنريكوبيريها. دونك مزيان، ما عندي ما نصدع بها راسي، لان غنريكوبيرها. اللي كيهمني انا هو داكشي اللي غنخسر فيه. داكور، داكشي اللي غنخسر فيه. مزيان. دابا قلنا باللي كنتسالوه 40000، كنتسالو لهاد السيد هذا 40000. دونك لو سولد سا فو دي كوا؟ لو سولد هي لا كريونس في لا فان د ليكزارسيس. هادي لا كريونس في داك العام اولا في البدايه د ليكزارسيس في 1/1/2014، وهادي في لا فان دو ليكزارسيس au 31/12/2014. قالوا لنا راه في هاد لا كريونس هادي غنخسرو 25%. دونك شحال لا بروفيزيون في 2014؟ هي 40000 مضروبه في 25% اللي هي 10000 مضروبه في 25% اللي هي 10000. هي هادي. وغنرجعو للكور. لو كور ديالنا ها هو. هادو هما لي زيكريتور كونطابل، كاين 5 هما اللي غنشوفو في التمرين. اول فورمول هي لا بروفيزيون. لا بروفيزيون ديال واحد ليكزارسيس ان، هنا دابا في 2014 هي لا كريونس اوغ تاكس ديال 2014. بحال دابا هاد لو سولد اللي حسبنا هنا، لو سولد هاد 10000 هاد 40000 هي لا كريونس ديال 2014. هادي لا كريونس ديال 2013 لانها لا كريونس او 31/12/2013، وهادي لا كريونس او 31/12/2014. باش نحسب لا بروفيزيون ديال 2014 خصني نخدم بلا كريونس ديال 2014. باش نحسب لا بروفيزيون ديال 2014 خصني نخدم بلا كريونس ديال 2014. لا كريونس ديال 2014 اللي هي هاد لو سولد هذا. دونك بور كالكولي لا بروفيزيون، باش نحسب لا بروفيزيون، هي بروفيزيون ديال 2014 هي لا كريونس اوغ تاكس ديال 2014 فور لو طو دو بيرت.
في لو طو داكشي لو طو ديال داكشي اللي غنخسر فيه لو طو دو بيرت هنايا في هذا لو كان هذا هو 25% غنخسر في 25%. دونك باش نحسبوا لا بروفيزيون ديال 2014 هي ان هي لا كريونس اوغ تاكس ديال ان ديال 2014 مضروبه في الطو دو بيرت. هاد لا كريونس اوغ تاكس راه هو هاد لو سولد هذا اللي قلنا هنايا داكوغ. هنا دابا عندنا دو كريونس، عندنا كريونس كيما قلت لكم كريونس او ديبي في لو ديبي دو ليكزارسيس au 31/12/2013 ou le 1/1/2014 c'est la même chose 31/12/2013 d'accord. وعندنا لا كريونس au 31/12/2014 اللي هي هاد لو سولد هذا غير هو خصنا ناخدو اوغ تاكس غنضربوه في 25% 25% كيما في لي دوني ديال التمرين 25% وغادي يعطينا لا بروفيزيون هي 10000 داكوغ 10000. لا بيرت صافي دي كوا لا بيرت يعني فاش تيقول لي لو كليون اللي انسولفابل يعني ديك لا كريونس اللي وليت كنتسالو خاسر فيها وهاد المره جو سوي سيغ سيغتان صافي ما بقاتش اون بروفيزيون. اون بروفيزيون فاش كنشك اون بروفيزيون فاش كنشك انني لو كليون ما يخلصنيش اون بارل دو لا بروفيزيون. فاش تيقول لي كو لو كليون اللي انسولفابل او لا بور سولد بحال هنايا انسولفابل وهنايا بور سولد ما كتبقاش اون بروفيزيون. بروفيزيون ما عندها حتى شي دور. بروفيزيون كنديرها فاش كنشك داكور فاش تيكون لو كليون دوتو داكور. فاش تيولي لو كليون انسولفابل ما كتبقاش لا بروفيزيون انسولفابل يعني متاكد انه ما يخلصنيش. مي فاش كيكون لو كليون دوتو تما كندوز بحال هنايا في 2013 كان دوتو 2014 كان دوتو دونك ما خاسرش. رياجستمون شنو هو الرياجستمون؟ الوغ رياجستمون اولا لاجستمون داكور. او كيما دابا الفورمول الثانيه هو لو سولد تي تي سي هي لا كريونس تي تي سي مو ريغلومون غير هو خصنا نرد البال لان كنحتاجو حنا لوغ تاكس. لاجستمون هي البروفيزيون ديال هاد العام ناقص البروفيزيون ديال العام اللي قبل. بروفيزيون ديال ان موان بروفيزيون ديال ان موان 1 بروفيزيون ديال هاد العام ناقص بروفيزيون ديال ان موان 1 هو لاجستمون. الا كان هاد لا ديفيرونس الا كانت هاد لا ديفيرونس بوزيتيف راه سي اون دوتاسيون والا كانت لا ديفيرونس نيجاتيف سي اون ريبريز. عندنا هنا في لو كون بروفيزيون 2013 عندنا فيها بروفيزيون 2013 عندنا فيها 18000 يعني داك العام في 31/12 في الانفونتير ديال داك العام ديال 31/12/2013 دوزنا اون بروفيزيون على هاد الكليون هذا ديال 18000 يعني شكينا اننا غنخسرو في 18000. هاد العام شكينا غنخسرو 10000 داكوغ لحقاش حنا داك العام ديجا دوزنا 18000 ديجا دوزنا 18000. فهاد العام هذا ما غاديش نجيو ندوزو 10000 غنوليو في 28000 غير كنهزو البروفيزيون ديال داك العام وكان اجوستيوها كنديرو عليها واحد التعديل داكوغ واحد لا ريغولاريزاسيون كنريغولاريزيو ديك لا بروفيزيون ديال داك العام اون اجوست لا بروفيزيون ديال داك العام. داك العام دوزنا 18000 دونك هاد العام عندنا 10000 دونك لا بروفيزيون نقصات بشحال؟ نقصات ب 8000 نقصات ب 8000. فاش لا بروفيزيون كتنقص سي اون ريبريز وفاش كتزاد سي اون دوتاسيون. داكشي اللي درنا هنا حنا نطبقوا لا فورمول قلنا لاجوستمون هو بروفيزيون ديال ان ما بروفيزيون ديال ان موان 1 يعني 10000 ناقص 18000 10000 ناقص 18000. الا كانت بوزيتيف ها هي 10000 بروفيزيون ديال ان ناقص بروفيزيون ان موان 1 الا كانت بوزيتيف دوتاسيون الا كانت نيجاتيف ريبريز. هنايا عندنا في هذا لو كا 18000 10000 ناقص 18000 تعطيني ناقص 8000 ناقص 8000 دونك سي اون ريبريز دو 8000 ريبريز دو 8000. دابا سالينا مع البروميي كليون لي دوني حطيناهم وهاد سو لا باز ديال هاد ليطا هادي هي باش غندوز لي زيكريتور كونطابل دونك خصنيش نغلط فيها خصني نجيبها كوريكت. دوزيام كليون عندنا كليون حمدي لا كريونس ديالو هي 48000 سولون لي دوني 48000. هاد السيد هذا كنا كنتسالوه في 31/12/2013 48000 داكوغ كريونس تي تي سي او 1/1/2014 يعني 31/12/2013. داك العام دوزنا عليه 8000 وعطانا 12000 في العام بوندون ليكزارسيس 2014 داكوغ دونك نحطو لي دوني عندنا 48000 في لا كريونس عندنا 48000 في لا كريونس au 31/12/2013 اللي هي نيت au 1/1/2014 بوندون ليكزارسيس 2014 عطانا 12000 غنوليو نتسالو وشحال لو سولد هي لا كريونس على فان دو ليكزارسيس يعني au 31/12/2014 لا كريونس 31/12/2014 غنهزو 48000 موان 12000 غتعطينا 36000 تي تي سي 36000 هي لا كريونس au 31/12/2013 او لو سولد
au 31 2014 TTC. حنا باش نحسبوا لا بروفيزيون كان باش حسبنا هاد 10000 هادي، باش حسبنا هاد 10000 خدينا 40000 اوغ تاكس، يعني حيدنا لا تي في. دابا هادي خصني نحيد منها لا تي في، 36000 خصني نحيد منها لا تي في، نقسم على 1,2 غتعطيني 30000 لان لا بروفيزيون كتحسب على لا كريونس اوغ تاكس. داكشي كنحيد لا تي في، عندي 30000 هنايا. دونك لا كريونس على فان لا كريونس اوغ تاكس au 31 12 2014 هي 30000، لان باش نحسب لا بروفيزيون هاي بروفيزيون ان كتساوي كريونس اوغ تاكس في ان، ماشي لا كريونس تي تي سي. لا بروفيزيون ديال داك العام على هاد لو كليون هذا هي 8000 سولون لي دوني. دابا غنشوفوا شحال لا بروفيزيون في هاد العام هذا. كيما قلنا باش نحسب لا بروفيزيون ديال 2014 خصني نخدم لا كريونس ديال 2014، باش نحسب لا بروفيزيون 2013 خصني ناخد لا كريونس ديال داك العام تي تي سي، خصني ناخدها اوغ تاكس، خصني ناخدها اوغ تاكس اللي هي 40000 هنايا. دونك كتعطينا 20000، يعني 20000 هو لو طو دو بيرت ديال العام اللي فات. الا جينا نحسبوها هنايا 20000 غنشوفوا هاد العام شحال لو طو دو بيرت. دونك خصني نخدم بهادي باش نحسب 2014 خصني نخدم بلو سولد او لا كريونس على لا فان دو ليكزارسيس. عندنا 6000 60%، 60% porter la provision à 60%, porter la provision à 60% du solde. غنهز لو solde 30000 غنضربو في 60% اللي هي 18000. دونك في 2014 في 31 2014 شكينا اننا غنخسروا 18000 مع هذا الكليون هذا. لو كليون ما عادش يعطينا لا كريونس كامله، غادي نخسروا في 60%، يعني في 18000. لو غيست اللي هو 12000 هو اللي غنريكوبيريو من عنده، لاجوستمون هي لا ديفيرونس entre les deux provisions, provision N ou provision N moins 1. donc provision 2014 اللي هي 18000 moins provision 2013 اللي هي 8000 غتعطينا 10000 تزادت. دونك سي اون دوطاسيون تزادت. داك العام كانت 8000 تزادت ب 10000 ولات 18000. دونك خصنا ندوزو اون دوطاسيون بور اوغمونتي ديك لا بروفيزيون نرجعوها 18000. ما كنديروش علاش كندير لاجوستمون، لان ميمكنش داك العام ندوزو 8000 وهاد العام ندوزو 18000، غتولي 26000 ديال لا بروفيزيون. الوغ كو انت لا بروفيزيون ديالك هي 18000، غير كتاجوستي ديك اللي داك العام كتزيد عليها لا ديفيرونس اللي هي 10000. troisième client كنتسالوه في لو 31 12 2013 60000 سولون لي دوني ديال التمرين. في 2014 ما عطاناش، ما خلصناش، ما عطانا حتى شي حاجه، هو كنتسالو 60000 ما عطاناش، وبروفيزيون ديال داك العام دوزنا فيه 10000. نحطو لي دوني ها هما. دونك 60000 في 2014 ما عطاناش، دونك لو سولد هو 60000 موان زيرو اللي هي 60000، غير هو خصني نحطو خصني نحطو اوغ تاكس. غنحيد منو دائما 1,2. 60000 مقسومه على 1,2 اللي هي 50000. في 2013 دوزنا اون بروفيزيون ديال 10000 ديال 10000 كما عندي في لي دوني. une provision دوزنا une provision de 10000. هاد العام هادي ما دوزناش une provision زيرو. علاش؟ لان لو كليون il est insolvable. لو كليون insolvable يعني لو كليون ما غاديش يخلصني، ما عندوش فلوس باش يخلصني. il a déposé son bilan، دار فايت، ما غاديش يخلصني، insolvable، ما عندوش فلوس باش يخلصني. دونك هاد لو كليون هذا كما كنت قلت ما كيبقاش دوتو. ما كندوز شكون اللي كندوزو عليه لا بروفيزيون؟ هو ان كليون دوتو. لو كليون دوتو هو اللي كندوزو عليه لا بروفيزيون. لو كليون انسولفابل هذاك سي اون بيرت كتسمى بيرت سيغتين، ماشي بيرت اللي شاك فيها ولا نو، هذيك بيرت سيغتين 100% ما يخلصنيش. دونك ما تيبقاش كليون دوتو، كيولي كليون انسولفابل، ما كندوزش عليه لا بروفيزيون. لا بروفيزيون هي غير فاش كنشك. هذا جو سوي سيغ اي سيغتان انه ما يخلصنيش في داكشي اللي كنتسالو. شحال كنتسالو 50000 اوغ تاكس، و 31 12 2014 كنتسالو 50000 ما يخلصنيش فيها. ماشي شاك انه غيخلصني في 70% وغنخسر في 30%، نو، هذا ما غاديش يخلصني كاريمون. دونك لا بروفيزيون زيرو، ما خصنيش ندوز لا بروفيزيون. ولا بيرت هنايا لا بيرت هي 50000 تالي، هذه ضروريه، يعني خصني ندوزها في ليكزيكسيون كونطابيل. غنشوفوا من بعد انه في زيكريتو كونطابل هادشي اللي كينفعنا. هاد الطابلو هذا اللي فيه لا بيرت دوطاسيون ريبريز هو اللي كينفعنا. داكوغ. دونك رياجستمون تا هو ضروري خصني ندوزو. داك العام هاد الكليون هذا لا بروفيزيون ديالو شاك انه ما يخلصنيش ب 10000. هاد العام زيرو، لا بروفيزيون زيرو. علاش؟ لان انسولفابل. بالعكس ما بقاش اون بروفيزيون، سي بيغ انكور اون بيرت سيغتين. بروفيزيون فاش كتشك يقدر يخلصني يقدر ما يخلصنيش. هذا نو، هذا واحد 50000
هذه ما 50 ما كتسماش اون بروفيزيون، كتسمى اون بيرت سيغتين. جو سوي سيغ اي سيغتان انه ما يخلصنيش. دونك هاد لا بروفيزيون ما عندهاش لاش انها تبقى تما. غادي نكمل حتى هي الخدمه ديالي. اشنو غندير؟ غندير بروفيزيون دو لا ميم فاصون. بروفيزيون 2014 موان بروفيزيون 2013 0 موان 10000 غتعطيني موان 10000. موان 10000 دونك سي اون ريبريز دو 10000 بور انولي ديك 10000 ما تبقاش ليا. غندوز اون ريبريز دو 10000 كيما في لا فورمول هنايا. اجustement هي بروفيزيون ان موان بروفيزيون ان موان 1 الى بوزيتيف دوتاسيون. صافي كوا دوتاسيون يعني بروفيزيون ديال العام كبر من لا بروفيزيون ديال العام اللي فات. يعني سي اون اوغمونطاسيون ديال كنزيد في لا دوتاسيون، كنزيد في لا بروفيزيون، كناجوستيها، كنزيد غير لا ديفيرونس. والموان هو الريبري. الا كانت موان سي اون ريبريز يعني كنقص من لا بروفيزيون. هنايا كانت عندي في 2013 10000، هنايا 0 في 2014 0. دونك خصني انولي ديك 10000. خاصني نهز بروفيزيون 2014 موان 2013 غتعطيني موان 10000. دونك سي اون ريبريز دو 10000. هادو بالنسبه لي زونسيان كليون، يعني لي كليون اللي ديجا دوزت عليهم بروفيزيون في 2013 يعني داك العام. في 2014 غتلقى هنا 0 0 لان سو سون دي نوفو كليون دوتو، دي نوفو كليون دوتو لان يلاه غندوز عليهم بروفيزيون. ما كانوش دي كليون دوتو في العام اللي فات، ما دوزتش عليهم بروفيزيون. ان كليون دوتو هو ان كليون يدوز عليه بروفيزيون. بالنسبه لو كليون سويفون عالي، هذا سي ان نوفو كليون دوتو. الوغ كانت سالو في بداية العام 38400. ها هي 38400. بوندون ليكزيرس 2014 ما عطانيش حتى شي حاجه، زيرو. وقالوا لنا هنايا اون بونس ريكوبيري 30% د لا كريونس. واخا دونك عالي كانت سالو 38400. بوندون ليكزيرس 2014 ما عطاني حتى شي حاجه، زيرو. اوكان ريغلومون. لو سولد دائما كتطبق العلاقه، هو لا كريونس موان لو ريغلومون. كريونس موان ريغلومون est égal لو سولد. دونك 38400 موان 0 هي 38400. غير هي ما خصنيش نحطها هكاك، خصني نحيد لا تي في غتولي عندي 32000. دونك هذه هي لا كريونس او 31/12/2014 اور تاكس. دونك باش نحسب 2004 لا بروفيزيون ديال 2014 كنعتمد على لا كريونس ديال 2014 اللي هي لو سولد، وباش نحسب لا بروفيزيون 2013 كنعتمد على لا كريونس ديال 2013. غير هو بالنسبه لهاد الكليون هذا سي ان نوفو كليون، ان نوفو كليون. دونك داكور ما دوزتش عليه بروفيزيون داك العام. يلا دابا باش كيتفيه يلا غادي ندوز عليه بروفيزيون. داكور. دونك la provision, شنو قلنا على la provision؟ قلنا on pense récupérer 30% de la créance. On pense récupérer 30% de la créance. حنا شنو كنا تيهمنا في البروفيزيون؟ هي داكشي اللي شاك فيه غنخسرو. انا الا غنريكوبيري 30% فشحال غنخسر؟ غنخسر في 70%، غنخسر في 70%. دونك خاصني ندوز اون بروفيزيون ديال 70%. دونك باش نحسب لا بروفيزيون دائما هي لا كريونس اور تاكس. لا كريونس اور تاكس مضروبه في 70%. Donc 32 000 fois 70%, il y a 22 400. 22 400. Il y a la provision de l'exercice 2014. La provision de l'exercice 2014, 32 000. Il y a la créance hors taxe au 31/12/2014 fois 60%. Il y a 22 400. ما عنديش une perte لان ما قالوش لي un client insolvable. Donc هذا client غير شاك فيه. فاش تيكون انسولفابل هي فاش كندوز لا بيرت، ما تيبقاش كليون دوتو كيولي كليون انسولفابل. فاش تيكون كليون انسولفابل سا سير ا ريان ندوز لا بروفيزيون، لان لا بروفيزيون كندوز على شي ان كليون دوتو بحال لو ترويزيام كليون. داكور. دونك لا جوستومون لا ميم شوز. جوستومون هي دو بروفيزيون ان موان بروفيزيون ان موان 1 اللي هي 22 400 موان 0 اللي هي بلس 22 400. دونك سي اون دوتاسيون، سي اون دوتاسيون. لو ديرنيير كليون هو كليون عمر. La créance ديالو هي 21600. عطاني 7200 pour solde. Pour solde هي insolvable. Pour solde هي insolvable. ما يخلصنيش. غنحط هاد لي دوني. دونك عندي لا كريونس هي 21600 au 1/2014. Pendant l'exercice 2014 عطاني 7200. شحال غيبقى كنتسالو؟ دونك 21600 moins 7200 est égal 14400 مقسومة على 1,2 غتعطيني 12000 اللي هي هادي 12000. دونك 12000 هي لا كريونس au 31/12/2014 اور تاكس.
في 2013 ما دوزتش عليه لان سي ان نوفو كليون، ما كانش عندي في 2013. في 2014 ما غاديش ندوز عليه. علاش؟ لان سي ان كليون انسولفابل، وقلنا فاش يكون لو كليون انسولفابل ما كندوزش لا كريونس، ما كندوزش لا بروفيزيون، لان ما كتلاقى حتى شي حاجه ندوز لا بروفيزيون. سا سير غيان ندوز لا بروفيزيون الوغ كو ان كليون انسولفابل، ان كليون انسولفابل. دونك تتولي يعني اون بيرت. دونك داكشي اللي كنتسالو بحال هنايا. دونك لا بيرت هو السولدور تاكس. داكشي اللي كنتسالو في اخر العام هو اللي كنخسر. انا خسرت 50000، انا دو لا ميم شوز نخسر 12000. داكوغ. ولا جوستومون سي زيرو. علاش؟ لان زيرو موان زيرو هي زيرو. دونك هاد ليطا كامله، هاد ليطا كامله شكون اللي غينفعنا؟ هو هاد لو طابلو هذا. هاد لو طابلو هذا هو اللي غينفعنا. هادشي هو هادو هما لي زيكريتور كونطابل اللي غندوزو، هما هادو. عندي اون دوتاسيون، عندي اون ريبريز. التوتال ديالهم، التوتال حنا لينا نجمعو في اكريتور وحده. 10000 مع 22400 هي 32400. 8000 مع 10000 18000. دونك عندي اون دوتاسيون ديال 32400، عندي اون ريبريز ديال 18000، وعندي خصني ندوز دي بيرت. داكوغ. دي بيرت. عندي دو كليون اللي خاسر معاهم. عندي بدري وعمر، واحد خاسر مع 50000 واحد خاسر مع 12000. هذاك اللي غير هو كاين بتيت ديفيرونس. لا ديفيرونس اللي كاينه هي الكليون بدري ديجا كان ان كليون دوتو، ديجا كان ان كليون دوتو. و لو كليون عمر ما عمرو كان كليون دوتو. كليون عمر صافي دي كون كليون دوتو اللي هو ان كليون اللي دوزت عليه بروفيزيون. بدري دوزت عليه بروفيزيون في 2013. داكوغ. و كليون عمر ان نوفو كليون اللي ما دوزتش لي بروفيزيون في شي عام من الاعوام وخسرت معاه 12000. دونك هادو ما غاديش نجمعهم في اكريتور وحده، غنفرقهم. داكوغ. غنفرقهم في دو زيكريتور. حنا نشوفو دابا لي زيكريتور كونطابل ديال البروفيزيون بور دي بريستاسيون دي كريونس. وكاين واحد دو زيكريتور اخرين بالنسبه لي نوفو كليون دوتو. كيما قلنا بالنسبه لي نوفو كليون دوتو، لي كليون دوتو هما لي كليون اللي كندوز عليهم بروفيزيون. دابا عندي دو نوفو كليون ياك هما علي وعمر، ولكن باغمي هاد لي دو كليون واحد اللي دوزت عليه لا بروفيزيون، الاخر ما دوزتش عليه بروفيزيون. دونك هذا كيتسمى كليون انسولفابل، لان ما يخلصنيش. جو سوي سيغ سيغتون ما يخلصنيش. باغ كونطخ علي ما تيبقاش ان كليون، كيولي ان كليون دوتو. داكوغ. ان كليون دوتو. وفاش تيكون ان نوفو كليون دوتو كندوز اون اكريتور باش نردو، باش ما يبقاش كليون كيولي ان كليون دوتو. حنا نشوفو دابا لي زيكريتور كونطابل هما خمسه في لي بروفيزيون بور دي بريستاسيون دي كريونس. هما خمسه. ها هي كاينه لا دوتاسيون، reprise, perte sur ancien client, perte sur nouveau client, reclassement nouveau client doute. Comme ça, des écritures comptables. Première écriture comptable, il y a la dotation. Qui me fait le tableau qui est une colonne de la dotation, qui est une colonne de la reprise. في الكون ديال الدوتاسيون هادشي اللي كندوز. ما كاينش شي كونترول من غير هذا. واحد الكونت اللي كاين هو في جو ديبيت 61 96 dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation des créances de l'actif circulant, où je crédite un compte de la provision 3942 provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés. Et là, on dit suivant état de créance. Ou le montant, on dit donc le montant il dit les dotations. On a le total des dotations. غير هذا الكونت كيتحفظ. هذا الكونت هو اللي كاين. من غير هذا الكونت ما غاديش ندوز شي كونترول ولا شي كونت اخر ولا كاين ان بياج يقدر تحط ليه شي كونترول ولا جو دو فير اتونسيون شي حاجه. لا، كونت واحد اللي كاين هو هذا. في لا ريبريز هو العكس ديال لا دوتاسيون، دائما العكس ديال لا دوتاسيون. بي بي دي سي سي ار دوزها في الكريدي، هنا غندوزها في الديبي. دونك 3942 provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés في لو ديبي، و 71 96 في الكريدي. Reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. Suivant état des créances, vous avez les montants selon les montants qui sont état de créance. C'est le total de la reprise. Qui me répond à la fin de la perte sur ancien. Qui a fait qui m'a cliqué. Les pertes. Qui ont deux types de pertes. Soit perte à un ancien client, l'idée déjà de les provisions, ou la perte sur nouveau client. واخا هما بجوجهم دي بيرت ولكن ما كنحركش لو ميم كونت. كل كليون كندوز ليه لا بيرت ديالو بوحدها على حساب الا كان واش اونسيان كليون ولا نوفو كليون. الا اونسيان كليون ها هي ليكريتور بيرت سور كريونس ايريكوفرابل ايتا تي في فاكتوري، وهنايا كليون دوتو هما لي كونت ديالها.
وهنا بيرت اور تاكس تي في ا توتال، بيرت اور تاكس مع هاد الكونت، تي في ا مع هاد الكونت 20%، والتوتال مع كليون دوتو. الا كان ان نوفو كليون بحال داك لو ديرني كليون ديالنا في التمرين، كندوزو هاد لو كونت هذا créance devenue irrécouvrable, c'est pas le même compte, je vais 6585 ou 6182. État TVA facturé, on a qu'un 12 clients, mais j'ai client douteux. Non, ce n'est pas un client douteux qui m'a cliqué comme une provision. Donc les montants sont les mêmes. Perte hors taxe TVA total. Reclassement. Le reclassement, c'est un nouveau client douteux. Effectivement, il y a un nouveau client douteux. Moi, je ne sais pas juge, mais il est insolvable. D'accord, l'autre douteux, il a une provision. Donc, je vais créditer le client, je vais annuler la classe 3 ou 4, donc ou je dois débiter client douteux. ما كيبقاش عندي كليون عادي، ما كيبقاش كليون عادي، كيكون لي كليون دوتو. دونك 34 24 34 21 وهنا reclassement du client فلان فلاني، سا ديبون شنو الكليون عندك نتايا، وفي لو مونطون كدير لا كريونس تي تي سي. دابا لي زيكريتور كونطابل هما اللي غنشوفو في التمرين. الوغ في ليطا كامله هادشي اللي تينفعنا، هادشي هذا فقط اللي تينفعنا، هادي 3 كولون 3 كولون 3 كولون. الوغ بالنسبه لي دوطاسيون عندنا 32400. دونك ما كاينش علاش نفرقوا دوطاسيون ولا دوطاسيون، ندير دوطاسيون وحده لان سي لا ميم شوز كما كنا ورينا الفوق. 61964 de EP pour dépréciation des créances de l'actif circulant, 3942 provision pour dépréciation des clients 4 suivant état de créance 32400 32400. ها هي هادشي يعني الا غلطت في التا غلطت في كلشي. Deuxième opération, la même date, toujours 31/12/2014. On débite 39,40 de provision pour dépréciation des clients et contrats attachés en crédit, repris sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. 771,96. Suivant état des créances, le montant 18 000 et le total qui est fait de table. احنا دابا دوزنا dotation, دوزنا la reprise. عندنا les pertes, ما خصناش نساو les pertes. D'accord, donc دوزنا dotation, دوزنا reprise مزيان، باقي لنا les pertes. يعني هو هنا كاين deux pertes. Perte sur ancien client ou perte sur nouveau client qui m'a déjà شفنا. ما غاديش ندوز لا ميم écriture. شحال خصها تدفع مع هذا 50000 hors taxe. Donc عندي 61,82 perte sur créance irrécouvrable, 44,55 état TVA facturé, 50 000 10 000 20% ديال 50000. 34,24 clients douteux ou litigieux suivant état de créance, on a le total 60 000. Le nouveau client خسر مع 12 000. ها هي خسر مع 12 000. C'est pas le même compte. 6585 créance devenue irrécouvrable, 44,55 état TVA facturé, 34,21 clients. Donc 12 000 fois 20%, 2400, le total 14 400, suivant état de créance. بقات لنا واحد الحاجه، بقات لنا دونك دوزنا هنا لي دوطاسيون، دوزنا لا ريبريز، دوزنا بيرت على لونسيان كليون، بيرت على النوفو كليون، بقى لنا لا سانكيام اكريتور كيما في الكور هنايا، كيما في الكور غوكلاسمون ديال نوفو كليون دوتو. بالنسبه لي نوفو كليون عندنا علي وعندنا عمر. غير هو عمر بالنسبه لعمر ماشي ان كليون دوتو، ولكن ان كليون انسولفابل لان ما يخلصنيش. لو نوفو كليون دوتو اللي دوزت عليه اون بروفيزيون اللي هو عالي، داكوغ عالي، ان كليون دوتو وان كليون دوزت عليه بروفيزيون. دونك هذاك خصنا نغوكلاسيوه لان افون علاش سي ان نوفو كليون، وهذا الكليون هذا ما بقاش ان كليون اللي هو نورمال، ان كليون اللي هو نورمال كليون عادي، هذا سي ان كليون دوتو. دونك خصني نحيدو، خصني نحيد، خصني كريديتي هاد الكليون لو كونط كليون باش ما يبقاش ليا كليون عادي. كما قلت لا كلاس 3 كتطلع في لو ديبي، داكوغ، باش انولي لا كلاس 3 ولا باش نقص من لا كلاس 3 كنكريديتي لا كلاس 3 34 21 لا كلاس 3. دونك كنكريديتي 34 21 و جو كريديت كليون دوتو ليتيجيو. هاد الكليون هذا اش من كليون بالضبط اش كندوي على الكليون عالي، وكندير في لو مونطون لا كريونس تي تي سي، لا كريونس تي تي سي. داكوغ، كيما في الكور هنا لا كريونس تي تي سي، كيما تذكر في الكور لا كريونس تي تي سي، لا كريونس تي تي سي. وهنا من الاحسن ندير روكلاسمون دو كليون ونذكر السميه ديالو لان هنا روكلاسمون دو كليون عادي عالي. هذا اللي كاين في الدرس ديال البروفيزيون pour dépréciation des créances. في la prochaine vidéo غنشوفوا les stocks مع les immobilisations، غنشوفوا les TP les TVP و les provisions pour risque et charge. دائما cours plus exercice. بارطاجي لا فيديو عافاك مع صحابك ومع السلامه.